ايه، اقول لك وقت شو اسمه. السلام عليكم. اي. في منتصف الجبهة. شوف هاي يا ولد نكتة. شنو؟ اكو واحد راح زار، رجع طاولي. هيطش لك. ذيك المرة تعاركت وخمسة شيتوا علي. الله لا كاذبني، 6 مدري 7، يمكن 8 مدري 9، ويمكن 10، وانا كله بوكسات دق، حقن حقن حقن. لك ذيك وبعدين قتلتهم كتلة من هاي الزينه، قاموا يتبون يجون من اجيهم هيك يقول تحية، رحم الله والديك سيدي، سيدي ما سيدي. ها، ليش هي؟ شنو شكو؟ عبد الله، عبد الله، ايش دعوه ثلاث مقاطع؟ مقطع واحد كان.